هلو، ممكن ادخل؟ ايه الناس اللي بتنام بدري دي؟ انا ما بنامش اصلا. وبعدين انت جيتي هنا ازاي؟ هو انا قلت لك العنوان ده قبل كده؟ ولك مستغرب كده ليه؟ ولا يكون في حد هنا معاك وخايف اقفشك ولا حاجه؟ لا مفيش حد هنا معايا يا ارهام. ادخلي فتشي بنفسك. هي اصلا مسافره. يا ترى بقى ده ذوق مهندس الديكور ولا ذوق ايه؟ ذوقنا احنا الاثنين. هو حلو بس مش واو يعني. هي كانت عايشه معاك هنا؟ وكنتوا عايشين لوحدكوا ازاي؟ يعني اهلك واخواتك كانوا عارفين حاجه زي دي؟ السؤال السخيف المتكرر. كانت عايشة معايا هنا زي ما كنا عايشين مع بعض في لندن، عادي يعني. عادي يعني. طيب يلا قوم غير هدومك وتعالى ننزل. ننزل نروح فين؟ أنت عايزة مني إيه أصلاً؟ ولا حاجة، أنا حسيت إن امبارح اليوم كان سخيف، فجبت عنوانك وجيت لك وقلت ننزل نعمل أي حاجة. تعالى ناكل سوشي. سوشي؟ ما بقتش أحبه أصلاً. وبعدين أنت إيه اللي فكرك بيا؟ وأنا كنت نسيتك. بس أنا ما نسيتش. لا نسيتي. نسيتي يا ريهام. نسيتي في آخر مكالمة قفلتيها في وشي لما قلتيلي موضوعنا خلص. بس أنا بقى عمري ما نسيت. ما نسيتش إن أنتي أكتر بنت أذيتيني. أنتي كسرتيني. وسبتي جوايا علامات عمرها ما هتتمسح. صلح، أنا آسفة. بسهولة كده. آسفة على إيه يا ريهام؟ ها؟ آسفة على إيه؟ على إني خليتيني أحبك لحد ما بقيتي كل دنيتي؟ ده أنا كنت بتنفسك، بعشق التراب اللي بتمشي عليه، بتمشي في دمي، وفي الآخر إيه؟ خلاص يا صلاح أنا مش قادرة، خلاص أنا زهقت، مش قادرة أكمل، مش قادرة فعلاً. بس انت كنت عارف من الاول ان احنا ما كناش هنبقى لبعض. بس كنت بحبك، ما كنتش عايز حاجه من الدنيا دي غيرك، واني افضل جنبك. انت عارفه انت بعد ما بعدتي عني انا حصل لي ايه؟ الدنيا بقت فاضيه، ما بقاش في دنيا اساسا. انا حاولت انساكي ما عرفتش. اشوفك في كل حاجه، في الاماكن، في الشوارع والاغاني، بنام واصحى احلم بيكي. عارفه معلش انا ساذج شويه، انت كل الكلام اللي كنت بتبعتهولي انا محتفظ بيه، وقد ايه انت كنت مبسوطه معايا، فرحانه، حاسه بالامان. ده صحيح يا ريهام؟ هو كل ده راح فين؟ كان غصب عني على فكره. وبعدين ما تحسسنيش ان انا بس الوحشه، انا زهقت وكنت عارفه ان احنا مش لبعض ومشيت، وحاولت افهمك ده 100 مره وانت ما فهمتش. كنت مصر تكمل في الطريق اللي انت ماشي فيه ومش فارق لك اي حاجه. كنت غبي يا ريهام، كنت متصور ان انا بحافظ عليكي. حاولت انساكي، السفر، الخروج، بنات تانية. طب وعيشة ولا دي مش بنات تانية؟ عيشة، عيشة دي أكتر بنت أنا ظلمتها في حياتي. أنتي أنانية أوي يا إرهام، وأنا قررت أبقى زيك. فضلت مع عيشة وأنا ما بحبهاش، ولما الموضوع طول سبتها، كسرت قلبها زي ما أنتي كسرتي قلبي. دايرة وما بتخلص، ناس بتخلص ذنب ناس تانيين. طب ودلوقتي خلصت ولا لسه؟ إيه مالك في إيه؟ مستكتر عليا إن أنا أعدك؟ عارفه انا بعد ما سبت عيشه ايه اللي حصل؟ قالت لي الدنيا سلف ودين. عملت ايه انا بقى بعدها؟ رجعت لها تاني علشان يبقى سلف ودين بجد. رجعت لها تاني وانا ما بحبهاش علشان اظلمها. يمكن لما اظلمها ترجعي لي انت تاني ولو شويه. صالح انا بجد اسفه، والله انا حبيتك وحاولت بس فشلت.
انا ما تعودتش ادخل اي معركه تكون خسرانه، ما كنتش عارف ان انا هواجهك كده. تمام، وهو جه وقت المعركه الكسبانه. مبسوطه يا رهام؟ ادينا هنتجوز زي ما كان نفسنا. بس انتي رهام اللي انا حبيتها، ولا انا صالح اللي انتي حبيتيه؟